السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا ولاد ب réaction جديدة كالعادة والعوايد، مش جديد اما القديم وتتسمى réaction جديدة خاطر يعني هذا ما يمنعش الولاد titre باختياركم انتوما. الكاسترو اياماته في الزمرة، الصبر freestyle، ماهوش كليب الولاد، audio كالعادة هابط عال chaîne الزمرة. titre عنده 8 سنين كاملين، يعني titre من اقدم الاقدميات نتاع الكاسترو. شوف شنو الفوضى مع بعضنا، نفهموا العملية وباز فما الفوضى، باز فما اللغة مادام الكاسترو يخدم. شوفوا شنو العملية مع بعضنا وننطلقوا على بركة الله. نتصور سهرية باهية الولاد اليوم، شيخة العباد عاملة جو، هذاك المطلوب صاحبي والله. كالعادة بيتات الكاسترو ما تنجمش حرفيا تعرف شنو هو ال beat، ما تنجمش تتوقع شنو هو ال beat اللي باش يخدم بيه وما تعرفش عليه، خاطر ديما دخلته باش كيما بعديك بعد ال beat drop ديما صعب، عرفت يضيعك الولاد. خيبو ذاك هكا. خلي يحكي لي لبسك ما يحزو في نفسك، تلهي في صرمك خير في عركة حز على نفسك، مخيبها نفسك مش الشيطان اللي لبسك، تغرق في الناس برايك خاطر قارين نقص في نفسك الغرب. تغرق الناس برايك خاطر قاري نقص في روحك. نيك من حبسك ظلمة لا مضوى لا منور، اخرق قانوني تخرق نجيبك في مخي تبلور، تتجاوزني يا ويلك لا نبقيلك لا نخليلك، عندي تخمام ممسخ خامج اكثر من تحليلك، نشكيلك ما نظنش نحكيلك ما نظنش، نربح لي ربحني كان علي تحشيلي فيه ما نحنش، fake pussy يبقى رايك عندي ما يهمش، تقولش بكوشي وصل في معلومة الاعمى طمش. يبقى رايك ما يهمش لدرجة انه تقولش بكوش يوصل فيها الأعمى يطمش، يعني اغزر رايك انت شنو يعني لي حرفيا حتى شيء لا يزمي لهين بزبي علاش اللي ناقصكم عندي كان الفلوس ما فماش، براسي نستبندي اللي ناقصكم عندي كان الفلوس ما فماش. اللي يعجبك فيه صريح الكاسترو، عرفت مش باش يغيبها ولا مش باش يجيبها كرزه ولا عاد. صنعت الفارق يا اوباش تعرف روحك طحان كي مزيتك ما نقبلهاش، dédicace للناس اللي عمرها معايا ما حسبتهاش، للناس اللي تعبت ورايا وخدمت بلاش، للناس اللي وقفت معايا حتى كان ما خليتهاش، غدوه حفر قبري يحكي لك لي الغراب ما ينساش، مرضي روحي قبل العباد حتى كان كرهتني بلاد، مش نعمل في وجهك الفساد، نيك العداد اللي يحسب لي قعد فضيحة، كل كلمة في بلاصتها توجع اللي عينه صحيحه، كل كلمة في بلاصتها توجع اللي عينه صحيحه، ونيكم اللي حاسدني وحاسب لي كل هك هك هفوة يستنى في هفوة، فهمتني ولا تيعتك اش قال الكاس. نصحى باش نرقد مرتاح نعدي فرصة مش متاح، انت ما تحسبش روحك رضي الناس وعيش في كذبه، في عين زبي كذبه مش كتير كذبه، كي تحط راسك على المخدة ترقد وانت كذبه، لا مانيش حجر وما تلومش عليا، ما نغلطش في حد وما ترميش روحك عليا، نحكي لك برجولية كلام ما تعرفوش، الكل تحب تكتشف وعارفكم ما تدوموش، ما هو قلنا ما تلوموش وما تقوليش شبيك، ما تقوليش شبيك وقفت بالرسمي، ما تقوليش شبيك شبيك ما وقفتش صاحبي، سرحت ما سرحتش الولاد دابا، اللغة hard على الاخر، لغة ما تخليكش تقف خاطر كل شيء تابع بعضه، نفس ال sujet كل شيء تابع بعضه، يدي يحطم الكاسترو راه والله يحطم، اقسم بالله ما فهمتش انا كيفاش يوصل يكتب حاجة هكا ويسجل حاجة هكا، انا تو ما فهمتها. اللي تدخلوا عالشتاي واللي يعطي فرايو فيكي واللي يهز بخشمه عليك، يحلل في شخصيتك وقت انت مقتنعة بروحك ومكمل في ثنيتك، ويحل وقت اللي مقتنع بروحك ومكمل في ثنيتك يا bro، كاني مقتنع بروحي ومكمل في ثنيتي راك ماكش انت باش توقفني، هذه لازمك تحطها قاعدة في مخك. تنجمش توقفني، ما يوقفني كان العالي سبحانه هكا هاو عبادو، خاصة انه كتبت على الطريق الصحيح، خاصة انه قصدها بنية على ربي سبحانه، وواثق في ربي سبحانه اللي باش توصل. يدي بابا تعمل ما تنجم تعمل شيء. حطها قاعدة في مخك والرزق بيدير ربي. والنجاح بيدير ربي، كل شيء بيدير ربي صح. انت شادد حيدك لغيرك لا تحسب ما تعد، ناس تمقص فيك تبغض من المريول تشد. ما نحبش نفد قبلها بضحكه نعدي، خاطر كيف نكرز النيك بوز في احسن تصدي، احسن هدف واحسن بنيه واحسن كف. مع نيك بوز في احسن تصدي، احسن بنيه واحسن كف واحسن هدف، كلهم مع بعضهم. نكرز النيك بوز في احسن تصدي، احسن هدف واحسن بنيه واحسن كف. معاكم مش مقصر هكا في زبي تكتشف، عينيك على المشتى ترف ويديك على الكف يحكوا، والعربي ما يرتاح كان ما معايا يجيبها لزكو. العربي ما يرتاح كان معايا يجيبها لزكو. عليه مرتاح، ماخذ لك راحة، عليه الدور بيا. فسر لي لماذا؟ نحكي مشني نشعر ساعات نكتب السطر، من كثرة ما هو قوي الحم زبي فيه قشعر، وانتي من غير ما تشعر سارق وكذاب. كان جيت في بلاصتك نحشم لين الحم زبي قشعر. بكيفو لسن انا اللي مساهم. سمعتها الحم زبي قشعر مرتين، اما مش نفس الموضوع. في نحتك باين اللي بحثك قبلها ما تنجمش تخمم وحدك، تعرف مصلحتك وفي دوسيك تبقى الوسخة. لوم على روحك مش مشكلتي خاطر انتي نسخة، بكم تنكيل تتروت. لوم على روحك مش مشكلتي خاطر انتي نسخة، انتي نسخة، انتي copie، انتي ب150 صح. لوم على روحك تلومش عليا. الوسخة لوم على روحك مش مشكلتي خاطر انتي نسخة، بكم تنكيل تتروت عيار ثقيل، تعلمت نولي اكسح قد ما تزيد العراقيل. كيلز اي مزهرة في بالو معايا زرف، ما جاني شي بالساهل احرف مش نتاع صدف. ما جاني شي بالساهل احرف مانيش تاع صدف، يعني ما صادفش اللي انا خلطت له. احرف راني انا نستعرف اللي انا احرف، ما جاني شيء بالساهل يا bro. او كوصلت هيك بلني تاكل كف وما نقولكش عليه، اعطيته وجه سلف يا اخي مشى في باله خداه. انا من النوع اللي يفرح كيف العباد تنساه، وتشدني من المريول نخليك انتي وياه، مشى في باله حشاه. انا من نوع العباد اللي يفرح كي العباد تنساه، تشدني من المريول نخليك انتي وياه. انت توقفني ولا نكسر copie في سبيطار، خدمة بالغشة وغير اعطيه زبور ويولي star. اكذب على المفرخ مش عليا ما نعطيكش كار، اسطورة وناوي باش نحتل العالم بدينار. قداش من نبار وحلي يحب زبي نكسلو، كي في صرمك نيك امك ما تسمعنيش من اصلو. قدرك سمعتوش خاطر تلاقي في روحك يدي، تلاقي في روحك يدي بعد على عبيد، تلاقي في روحك bro. كنطيح كل معزة تاكل وتصيح مرسكي وتتقبح في الحكين، ريق زبي مشيح. عمرك ما ريت عجب كان مع العرب، حتى كان منك يتمعش لازم يتقبح ويسب. عمرش يتعب ليه يستنى ضربة حظ، نحسد كل بشر طبيعة اما البغض مرض. جاي بحجرة يعض فمو تحوز ويه، ما تربيش وكان بعبوس كلب راهو تستويه. التستو ما تربيش وكان بعبوس كلب راهو تستويه، دي قمة الذل. فمو تحوز ويه، ما تربيش وكان بعبوس كلب راهو تستويه. التستو فيه يزيك ما بلاش تتسوق، كي نطيب تذوق انا نحج وانتي تعوق. كي نخدم بخطوة لتالي ما نعملش با، وتوقفني صعيب مش كي تولي بيدك جيمبا. او غاد في مجتمع بلا شخصية، حقيقته مش قابلها عايش في rôle الضحية. في مجتمع بلا شخصية حقيقته مش قابلها عايش بدور الضحية. خرج روحك اللي انت ضحية وانت تحشي فيه. فهمت كيفاش؟ فهمت كيفاش؟ فهمت كيفاش؟ العباد شالخه بيك صاحبي، العباد شالخه بيك. مخي يخدم مش محدود، ما تنفعنيش ميسالش اما تحب تضرني تموت. لسه ما تنفعنيش ميسالش اما تحب تضرني تموت. ما تنفعنيش ميسالش اما تحب تضرني تموت. من غير ما تنفعني ما فما حتى مشكل، تنفع روحي اما تضرني وقتها برشا حاجات حدود وما تطيرش الزبي. Fake ass, I don't give a fuck about you. Yeah. You bitch motherfuckers. تقولي تعيشوا معايا مانيش مخلطين، مانيش من المقدسين، نيك الناس اللي مقلدين، نيك الناس اللي تكرز مني خاطر ما نغلطش مرتين. نيك الناس اللي تكرز مني خاطر ما نغلطش مرتين. اولكم ويا في legend كيما الناس المخلدين. ها؟ Yeah. ما لا لعب. When you wanna kill my vibes, you make a motherfucking monster. Yeah. عبيد تاكل، عبيد تاكلوا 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 المايك، تاكلوا المايك صح. عبيدك اللي فدلكش. هكا نكونوا كملنا réaction الكاسترو ايامته في الزمره freestyle الصبر. titre باختياركم انتوما، titre عنده 8 سنين هابط على chaîne الزمره باختياركم انتوما الاولاد، ونفذناه وخدمنا كالعادة والعوايد ناخذوا بخاطركم. هذا ما يمنعش الاولاد كالعادة والعوايد. الكاسترو من الاخر اذا حط انسان في مخه راهو باش يلعب له تدمير عاطفي وتدمير جسدي وتدمير شخصي وتدمير. من النواحي الكل. تعرف معناها من النواحي الكل؟ مش باش يخلي له فلته، مش باش يخلي له فلته يتنفس منها، لا، لازمك اللي يغطس له راسه الكل تحت الماء صاحبي. من الاخر ما فماش ابسط من هكا صاحبي. وفرد الوقت ال flow ديما تلقاه hard، ديما تلقى فما الغل ورا الميكرو، فهمت كيفاش؟ فما برشا énergie، وفما برشا énergie تحس بها اللي ماشية مع اللغة اللي قاعدة تحكيها، فهمت كيفاش؟ الحاجة هيك باش توصلها راهي ماهيش سهلة الاولاد، ماهيش سهلة الجمله. ال beat standard، ماهوش حاجة واو، ماهوش حاجة كلي تهايبي ولا حاجة كلي catchy ولا تجلب، اما ال flow يحكم، خاصة كي تبدا اللغة هك صاحبي. ايش تنجم تقول اكثر من هكا الاولاد؟ انت مازلنا مواصلين في ال série صاحبي، خاطر مازالت اللغة مازالت الفوضى، عارف الاولاد، وتهناو. هذا ما يمنعش هكا نكونوا كملنا réaction الكاسترو، titre باختياركم انتوما. ان شاء الله تكون عجبتكم réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش رايكم، كومنتاتكم، دنيتكم، اجواءكم، ال subscribe نتاعكم خاصه. مرحبا بكم على انستغرام بيجي ماتا reaction 22 minuscule، اول lien في ال description. اقرا خفيفة تلقاو رواحكم الناس الكل غادي، برشا فوضى تستنى فيكم غادي ولا وفي كل بلاصة الاولاد. سيريات مازالت متواصله، وكان فما جديد جديد يتبجل على السيريات، وكان ما فماش جديد السيريات موجوده، وكان ما فماش سيريات بيج reaction موجود في اي حاجة اخرى. المفيد راني ديما موجود، ديما نهصل، ديما نخدم. لازمكم تكونوا كيف كيف، تخموا كيف صاحبي، وديما تهصلوا، ديما تخدموا باش نوصلوا وين نحبوا نوصلوا. قبل ما نختموا réaction تاعنا، تحيا فلسطين دائما وابدا، ما نساوش القضية الفلسطينية نتاعنا الاولاد، دافعوا عليها باللي نقدروا، بارتاجيو اي حاجة تحكي على فلسطين. راي فات الهدنة من هنا الكيان الصهيوني رجع الجرائم الحرب البشعة قدام عالم اجمع وعالم اجمع يتفرج. يعني حرفيا اخواتنا في فلسطين ما عندهم كان ربي سبحانه وعندهم احنا. ندافعوا على القضية الفلسطينية وندافعوا على الارض الفلسطينيه، وان شاء الله يقرب تحريرها وان النصر قريب ان شاء الله. ربي ينصر المقاومة ويحمي ويرحم اخواتنا والشهداء في غزه. تحيا فلسطين دائما وابدا، والقضية ديما باش تقعد الاولى والاخرى، ديما موجودين قدره ربي. Peace and love.